مازال حي في كرشك ولا ميت. ما تسألش إذا كان أنا لابسة، إذا كان جيعان، إذا كان شبعانة، إذا كان متغطية، إذا كان لا. بخي كلمك ريتو سؤالك هذايا عاد سميك ما خممتش فيه انت قبل. قبل كيفاه؟ قبل الحكاية هذه انت براسك جيتني بعد 4 شهور قلت لي عشان راني حبل. هي سبحان الله. خلينا أنا مش نكلمك نقطة لحظه. بروحي. سامحني سامحني، خلينا نكلمك لحظه، ما تدخلش فيها هكاك، فما ما خلي على القليلة العادة نتاعك هذيك خليها على جنب، فهمت؟ يعني كل مرة الاولى كي قلت لك نجي من الباب انت عطيتني 20,000 حكاية في حكايه، بعد 4 شهور جيتني بحكاية اخرى، فهمت؟ هي الاندرا انت كيك زعما انت دون البنات الكل كي ما تعرفش على روحك حبلة ماكش حبله، بعد الشهر انت حبلة. ايش مش نفهم من كلامك؟ والله ما نعرفش عليك عاد العباد الكل كي زعما كان انت طفله في الدنيا هذه كلها، انت بركة انت الوحيدة زعما ما قريتش، ما نعرفش يعني. لا، انا شيء هذا قريته، اما لكن ما تصورتش روحي، على خاطر انت ديما تقول لي عامل احتياطي، وحتى لو كان اذا باللي يكون انا نحبك وما نخليكش، تقول لي نعديك الناس الكل، هذه ما عاد الناس سامحني خلينا الكل نكلمك. عليا. لحظه، خلينا نكلمك باهي، انا اش عملت لك؟ مشيت معاك ولا؟ مشيت معايا على سامحني، اساس انك لحظة، تحب لحظة، تنحي لحظة. الصغير. خلينا نكلمك لحظة عاد، يعني وقفت معاك جبت امي ما قنعتها كان بالسيف، فهمت؟ يعني امي لتوا مانيش نكلم فيها، فهمت؟ يعني امي لتوا مانيش نجي.